اغتنمنا هذه السانحة لنشكر الرئيس على وقوف الشعب التونسي الشقيق إلى إخوته في الجزائر. أنا ما نبوحش بالشيء اللي قاله لي خويا قيس، وما نفرض عليه حتى شيء، وهو بلغني شي أمور. الله يكون معاه والله يكون مع تونس.